ايش نزلت؟ نزلت اللي يريد ينطي مواد غذائية، اي واحد ينطيني فلوس ما استقبل. ايش قد راسلوني؟ والله العظيم والله فوق ال 70 شخص رادوا يدزون فلوس، قلت لهم ما استقبل فلوس، ما استقبل. ليش؟ لان ذول ال 70 اذا كل واحد انطاني شده 70 شده، اني انسان، انا اشوف فلوس قدامي اروح اتبرع بيهن، ام داني والله كذب. هسه خلينا نكون واقعيين، اذا انت مسوي حمله تبرعات وانطيتك انا ايش قد؟ انطيتك 70 شده، انت تتبرع ب 70 شده؟ الله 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 يا بابا وسلام عليك يا بابا، سيدي منصور يا بابا وسلام النور يا بابا. وين اكو هيج بطه كذبه؟